شكرا هندسي على هذا المي الحلو. بارك الله فيك. بارك الله فيك. اول ورد سنة عندي ورد. شكرا ابي شكرا ابي سي شكرا
جالسة عم بتحت اول شيء عم بتحت انا صور تحت شغل على مساعدتهم لنا بالمية الحلوة اللي يعني وفرت الأطفال يقدروا يستطيعوا يقدروا يشربوا مية نظيفة وفيها الشوب يعني ما ينقلوش مية بجنان وقلان ونشكرهم إن شاء الله دي من خير لهم ويعطيهم ربنا كل الجزاء كله الخير يا رب لهم. شكرا ام بي سي على المي الحلو. شكرا ام بي سي على المي الحلو.